اذا انت عايش في اوروبا ومهتم ببرامج العمرة، هذا الفيديو يهمك. عبالك باللي برامج العمرة في اوروبا 10 ايام في فندق بعيد عن المسجد الحرام وبالنقل وخدمات صفر، تستقام لك minimum 1500 الى 1800 اورو. هذه التحويل هذه لو كان نحولوا الى الدينار الجزائري تستقام لك في حدود 35 مليون الى 40 مليون جزائري. انا هذا المبلغ في الجزائر في خط مباشر في فندق قريب من الحرم، 250 متر، 350 متر، تجوزها في فندق 5 نجوم انا عمي بخدمات راقيه. وشحال؟ 15 يوم انا عمي. وش حابين نقول لكم؟ جميع واحد حاب يروح معنا من الجزائر وحاب مثلا يبعث والديه ولا يروح معاهم في سفرية واحدة ولا يقدر يتواصل معنا فقط في الواتساب. في الواتساب نتواصلوا ونفهموا في التفاصيل، باقي التفاصيل. احنا عندنا رحلات على طيلة السنه، رحلات كل شهر، كل اسبوعين، كل اسبوع. معكم المرشد ابو يحيى الجزائري، وكالة تقدم للاسفار تفتح لكم اياديها. خوتي، تفاعلوا مع الفيديو.